فتحتوا هاي العلبة هاي، جبتوها هاي من ليدل، قلت والله تجرب كما هاي الزلمة اللي طلع على التلفزيون، مو على ال Voice شيعة، قلت والله تجرب عنا كمان في هيك. قمتوا فضيتوها هون، اول شي حطيتوهم هون تحمص، مو قمتوا تذكرتوا قلت والله تسيع طلع بعدين ها، قمتوا صار اكب مي، ايه طلع صار اكب مي، اكب مي علي عالطون العلبة. شوفوا ها طلع طلع مو خرشم بتصير. شوفوا طلع كما الصوف، الصوف هاي تبع اللي بيخيطوه فيه مو من انجلجية القطن، يعني بس بيحطوا له زيت وبيعملوه من نوع الطون. والله العظيم يعني هاي عم بتطر العالم، بتطر الشريان. شوف ها، شوف اخوي، شوف شوفوا يا عالم. لا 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 ما ينسكت عليها والله، عطفن غالي. شوفوا طلع قربي قربي الكاميرا، ترى تفرج، جربوها وقولوا معك حق يا مريم. جربوا شوفوا. طيب.